يقول الشاعر صحن بن قويعان رحمة الله عليه، يقول: يا أبو سعيد وين زين الأوصاف، علمي بهم قبل تطيح التشاريع، يوم كل القيض في حسبته طاف، راح الضعاينهم تزاعج مع الريع، من جال عد يده له 5 أسلاف، حامين حده بالسيوف القواطيع، ترعى الخطر في ضفهم حمل أشعاف، وجنوبها معترضة للطماميع، يغذالها من درها كل مزغافة، حتى تباشرها بسرعة المفازيع، يصاح صياحا على راس مشرافة، ركبهم عليهن مهملين المصاريع، فيما مضى يشهد لهم كل عرافة، واليوم ما نتارسين المطاميع، تفرقهم يرعون ريمها بالأريافة، وانا قضى صبري ولا لي مدافيع، يسقى لي نشف ثرى كل هتافة، ويبست حبوب العشب عقب المرابيع، أظن يجمعهم على العد مصيافة، يجيبهم حره الماهم مريع، واشوف من فتخ يديني بالأحلافة، اللي مضيعني عن الناس تضيع، أغليه لو انه مسوم بي أسرافه، ولي عذني عاذلي قلت مطيع، يا عاذل العشاق ما انتهى مع انصافه، ما ذقت من لذات حبه قراطيع، ليتك تشوف اللي كواني مرضافه، اللي جرح قلبي بليا منافيع، تشوف شقر شرعا فوق الأردافه، وسود هدبهم فوق خده مشاريع، أغديك تبلش به من اليوم وخلافه، وتسامح اللي يشتري فيه ويبيع.